السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم راح يكون شابيتر نيميرو 6 لو تيسو كونجونكتيف. طبعا هذا اخر شابيتر في لا بيولوجي انيمال، ومن بعد راح نبدا معكم لا ريفيزيون اللي راح تكون في اللايف ابخي نديرو لي زيكزامان باش هكذاك توجدوا يعني كامل ليكزامان. اوكي، قبل ما نبدا نتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ينزل في القناه، وما تنساوش بارطاجوا هذا الفيديو مع كامل اصدقائكم باش تعمل فائده اكثر واكثر. ويلا نبداو. لا ديفينيسيون اللي حنشوفوها على لو تيسو كونجونكتيف هي لي تيسو كونجونكتيف ce sont des tissus dont les tissus séparés par la matrice extracellulaire. هنا لو تيسو كونجونكتيف راه مختلف على لو تيسو ابيثيليال. لو تيسو ابيثيليال يكونوا لي سيلول لاصقين في بعضهم ولا متجاورين، اما هنا لو تيسو كونجونكتيف راح يكونوا لي سيلول مفصولين سيباري باغ ان ماتريس اكسترا سيلولير، مفصولين بهذاك مصفوف الخارج خليه اسموها مصفوفه. جو بونس اسمها مصفوفه. تكون لا فورم تاعها دو فيبر اي دون سبستانس فوندامونتال. هنا تكون اساسي ماده اساسيه ومكونه كذلك من الالياف. اوكي، هنا قلنا كونتريرمون او ليبيثيليوم ou les cellules sont conjonctives. ok, هنا عندنا jointive ماشي conjonctive، jointive. هنا les cellules تاع الابيثيليوم كما قلت لكم يكونوا لاصقين ولا متجاورين، اما التيسو كونجونكتيف يكونوا séparés par هذاك la matrice extracellulaire. Ils sont présentés partout dans le corps. اوكي، يكونوا متواجدين في كامل الجسم. et sont constitués le tissu le plus abondant. هنا يكونوا متواجدين هما الاكثر تواجدا في الجسم. la quantité de tissu conjonctif est très variable dans l'organisme à l'autre. هنا la quantité كمية ولا فوالا كمية تاع لو تيسو كونجونكتيف النسيج الضام تختلف من كور لكور، من عضو إلى آخر. لا فونكسيون نتاع هاد لا تيسو ولا لو تيسو كونجونكتيف عندنا لا فيكساسيون اي سوتيان، وعندنا لا بروتيكسيون اي ليزولاسيون، وعندنا لا ترانسبور. نشوفوا لا فيكساسيون اي لو سوتيان. هنا عندنا التثبيت والحماية كما لو تيسو كارتيلاج ولا لو تيسو اوسو. هنا كما نسيج العظام ولا نقي العظام، وعندنا كذلك الغضروف يكون عنده ان فونكسيون. لو تيسو كونجونكتيف يكون عنده ان فونكسيون دو فيكساسيون اي دو سوتيان. اوكي، ابري هنا عندنا لا بروتيكسيون الحمايه والايزولاسيون اللي هي العزل، كما الانسجه كما لو تيسو اديبو كما الانسجه الدهنيه عندها دور. لو تيسو كونجونكتيف تاع الانسجه الدهنيه يكون عنده دور في الحمايه ولا دور في العزل. اون اغاب باسكو بزاف يطلبوا مني العربيه كومبلي، النسيج الضم له دور في العزل والحمايه في الانسجه الدهنيه. في النسيج الضم نتاع الدم عنده دور دو ترانسبور. اوكي، عنده دور النقل. Après هنا عندنا les constituants de tissu conjonctif. هنا les tissus conjonctifs واش فيهم لو فيبروبلاست، فيهم خلايا قيطيه، فيهم لي ماستوسيت فوالا، فيهم كذلك لي ماكروفاج اللي هما البالعات ولا خلايا الدم الحمراء، فيهم لي بلاسموسيت اللي هما الاجسام المضاده لي زانتيكور، فيهم لي لوكوسيت اللي هما لي غلوبول بلون خلايا الدم بيضاء، وفيهم لي اديبوسيت اللي هما الخلايا الدهنيه اللي تكون بلون ولا برون. اوكي، تسمى تكون بنيه ولا بيضاء. اوكي، عندنا لا كلاسيفيكاسيون دي تيسو كونجونكتيف. عندنا جو بونس 6 سي تيسو لا سي تي pour la C classification. فوالا عندنا لا بروميير هو لو تيسو كونجونكتيف اللي يكون لاش. ابري عندنا لا دوزيام تيب اللي هو لو تيسو كونجونكتيف دانس لو دانسي. ابري عندنا لو تيسو كونجونكتيف ميكو. ابري عندنا لو تيسو كونجونكتيف الاستيك. ابري عندنا هذا جو بونس كامل كلمه تعرفوهم يعني ماشي تحتاج الشرح. لو تيسو اديبو اللي ديجا شرحنا بلي دهني، هنا الاستيك اللي يكون مطاطي ولا مرن.
le tissu conjonctif réticulé. هنا الريتيكولي راه عندها علاقه بالشبكه ولا الشبكيه نتاع لو ريتيكولوم. اوكي هنا كي نقراو لو ريتيكولي لازم نربطوها بانها شبكه. ابخي هنا عندنا لو تيسو اديبو اللي هو 5 كلاس ينقسم ل 2. عندنا دو فورماسيون بريمير اللي هو اللي يكون تيسو اديبو اللي يكون بني، وعندنا لا فورماسيون سيكوندير اللي يكون لو تيسو اديبو اللي يكون ابيض ولا بلون. اوكي ابخي هنا عندنا لي تيسو مسكولير حبيت نحكي لكم عليهم جينيرالمون. لا فونكسيون تاعهم تكون يعود عندهم دور في لا موفمون دي ممبران اي دي زورغان. عندهم هاد الخلايا العضليه عندهم دور في حركيه الاطراف وعندهم دور في حركيه الاعضاء جينيرالمون. اوكي عندهم كذلك ان مانتيان دو لا بوستور. اي فوالا عندهم دور في الحفاظ على الوضع هذاك في الوضع اللي راح تكون فيه لورغان ولا هذاك لو ممبر. ابري عندهم ان برودكسيون دو شالور. هنا ينتجوا لنا الحراره. هذوك لي تيسو مسكولير كيقوموا باي مجهود عضلي راح ينتجوا لنا حراره. لي كاركتيرستيك تاع هاد لو تيسو مسكولير هما غروند برو فوالا. قلنا لي كاركتيرستيك تاع هاد لو تيسو مسكولير هما غروند بروبورسيون دو سيلول. هما الاغلبيه نتاع لي سيلول تري فاسكولاريزي يكون فيهم بزاف الاوعيه. الكلاسيفيكاسيون عندنا اكزيسيتابل اللي هما يكونوا قابله للانفجار. عندنا كونتراكتيل اللي تقبل لا كونتراكسيون اللي يكون فيها التقلص ولا التقلص ولا الارتخاء. وعندنا الاستيك اللي هي الاكزو اكستنسيبل اللي تكون مرنه. اوكي ابري عندنا لو تيسو نيرفو اللي هو النسيج العصبي يكون فيه لي نورون اللي يكون فيه الخلايا العصبيه ولي سيلول غليا اللي هي الخلايا الدبقيه. وهنا عندنا لي سبستانس بلان. هنا لي تيسو نيرفو ثاني فيه لو سبستانس فيه الماده البيضاء ولا الماده الرماديه. عندنا لي نيرف هما الاعصاب اللي الدور تاعها هي اللي تحمي الالياف العصبيه ولا الانسجه العصبيه. اوكي ونكونوا بهذا وصلنا لنهايه لو شابيتر هذا ولا نهايه لا بيولوجي انيمال جينيرالمون. ان شاء الله يا ربي نكون افدتكم ولو بجزء قليل. ما تنساوش اذا فاتكم هذا الفيديو تبارطاجوه مع اصدقائكم باش تعمكم الفائده اكثر واكثر. وما تنساوش تخليوا لي جيم ولا كومونتير يحفزني باش نقدم اكثر واكثر. ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.